السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبايبي. هنعمل النهاردة مع بعض ماسك جميل جدا، مرطب قوي للبشرة، وكمان مغذي جدا جدا. كل المكونات اللي فيه بتساعد على التفتيح وبتساعد على الترطيب ومغذية للبشرة. ما شاء الله الماسك جميل جدا، وممكن نشيله اسبوع في التلاجة نستخدمه كل يوم. جميل جدا ما شاء الله. هنبدأ مع بعض ونشوف الماسك عملناه ازاي. اول حاجة هنستخدم الزبادي. هنستخدم علبة زبادي صغيرة زي ما انتم شايفين كده. هنزلها كلها في الطبق. علبة زبادي صغيرة كاملة. طبعا الزبادي كلنا عارفين كويس جدا انه مرطب قوي قوي جدا جدا للبشرة ومغذي. اهو كده علبة الزبادي معانا كاملة، وهنضيف عليها معلقة صغيرة حليب بودر. هنضيف عليها معلقة صغيرة حليب بودر. طبعا الحليب احنا عارفين برضو ان الحليب مغذي جدا للبشرة ومرطب. كل المكونات اللي هنستخدمها النهاردة مكونات جميلة جدا هتساعدنا على التفتيح والترطيب وتغذية للبشرة. هنضرب المكونين مع بعض، الحليب البودر والزبادي. اهو شايفين المكون بقى كريمي معانا. اهو الحليب البودر والزبادي. هنكمل باقي المكونات بتاعتنا. هنضيف المكون الاساسي معانا هو النشا. هنضيف معلقتين صغيرين نشا. طبعا النشا نفس الحكاية، بيساعد على التفتيح والترطيب للبشرة. هنخلط المكونات كلها مع بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه ده لحد ما القوام يصير كريمي معانا. شايفين ما شاء الله. اهو كده خلطنا الزبادي والحليب البودر والنشا. دول 3 مكونات ضربناهم كويس جدا لحد ما بقوا كريمي معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنضيف عليهم كمان معلقة من طحين الرز. ده طحين رز انا طحنته كويس جدا في الخلاط وخليته ناعم جدا بودر. كده المكونات اللي معانا رز مطحون ونشا وحليب بودر وزبادي. المكونات دي بتساعد على التفتيح والترطيب للبشرة. جربوه وهتشوفوا النتيجة بنفسكم، ويا رب تدعوا لي دعوة حلوة كده. شايفين القوام بقى كريمي وجميل جدا. شايفين كريم ازاي. لسه هنضيف كمان حاجات تانية بسيطة. هنضيف نقطتين زيت زيتون، نقطتين بس مش اكتر علشان الترطيب. ده زيت زيتون. شايفين حبة صغيرة خالص علشان بس الترطيب. شايفين القوام بتاعه ما شاء الله. ماسك جميل جدا وسريع، وهتشوفوا النتيجة بنفسكم. نتيجة سريعة جدا. هتستخدموه. هنغسل البشرة كويس جدا وننضفها كويس، ويا ريت
لو عملنا سكراب قبل ما نستخدم الماسك ده لازم نعمل سكراب للبشرة. يستحب قهوة وسكر ونقطتين عصير ليمون ونقطتين زيتون. هنعمل سكراب جميل وندعك بيه البشرة كويس جدا وننضف بيه بشرتنا. هننضف البشرة بالسكراب الاول، وبعد كده هنستخدم الماسك ده على البشرة، وبعد كده هنسيبه حوالي 15 دقيقة، وبعد كده هنغسله ونستعمل مرطب. المرطب بتاعنا هنستخدمه بعد الماسك، بعد ما نغسل بشرتنا من الماسك هنستخدم المرطب، وهتشوفوا احلى نتيجة باذن الله. خلصنا الماسك وهننزله في برطمان معقم كده. معانا الكريم اهو او الماسك بقى جاهز معانا. شايفين القوام بتاعه جميل ازاي؟ ما شاء الله، شايفين القوام حلو ازاي؟ جربوه وباذن الله هتشوفوا النتيجة بنفسكم. معانا برطمان معقم هننزل فيه كمية الماسك اللي احنا عملناها، وزي ما اتفقنا الماسك ده هيقعد في التلاجة لمدة اسبوع. هنستخدمه صالح معانا لمدة اسبوع نستخدمه. شايفين؟ هنشيله في التلاجة لمدة اسبوع. صالح معانا هنستخدمه اهو، نجربه اهو. شايفين؟ كريمي وجميل. هنستخدمه وهنسيبه 15 دقيقة على ايدينا وبشرتنا ورقبتنا. هنسيبه حوالي 15 دقيقة، بعد كده هنغسله ونستخدم المرطب بتاعنا وهنشوف النتيجة بعد كده، وادعولي بإذن الله. عملنا الكريم الماسك مع بعض، بإذن الله يعجبكم وهتشوفوا منه نتيجة كويسة جدا. ادعولي بدعوة حلوة وما تنسوش لايك وشير واشتراك للقناة تشجيعا منكم فضلا وليس أمرا. الماسك جميل جدا وبإذن الله يعجبكم. استخدموه كل يوم وهتشوفوا نتيجة جميلة. كل المواد اللي فيه طبيعية وبتفتح معانا البشرة وبتدي طراوة للجلد جميلة جدا وبترطب ترطيب قوي. بإذن الله الفيديو هيعجبكم. ما تنسوش لايك وشير واشتراك للقناة تشجيعا منكم فضلا وليس أمرا. حبايبي شكرا لمتابعتكم الجميلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.